شراء الذمم بالمال يجب أن ينتهي ويجب أن يسقط، وهذا زمن النطق بالحق والسطح بالحق الذي يدفع ثمنه كبار من الكبار دماءهم. بيدير البلد وبيقطع علاقات النهارده، والسعوديه واخده موقف من لبنان، والامارات واخده موقف من لبنان، وكل الدنيا واخده موقف، ان واحد هنا ممثل ايران في لبنان اختطف دوله لبنان الشقيقه. اختطف. بيتكلم بلسان الشعب اللبناني. الشعب اللبناني بريء منه. ده واحد بيرتكب جرائم ارهابيه، ارتكب ارهاب في مصر وارتكب ارهاب في العديد من الدول. حزب الله وحسن نصر الله. ده عميل ايران الرسمي. اما تيجي تتكلم على عميل، هو عميل ايران الرسمي اللي هو بيفتت الدول العربيه، اللي هو بيتكلم على كل الدول العربيه تقريبا، من مصر للسعوديه للامارات لكل الدول، ويهيل التراب على الجميع. فالسعوديه النهارده ولا امبارح السياح بتاعهم ما يروحوش، والامارات ما تروحوش لبنان. وانا بقول لكم لما لبنان ما فيش سياح لا سعوديه ولا امارات، انسى لبنان، انسى لبنان. وقالوا لهم اللي موجودين ارجعوا كمان. اللي بيدفع الثمن اهو، اللي بيدفع الثمن اهو. يصير اخر همهم شبعانين وكل اخر همهم، والعطر على الشعب المسكين. بتأثر اقتصاديا وعلى الجيش وعلى تمويل الجيش وعلى العالم اللي عم تشتغل بالخليج كمان. من يطغى على كل المواضيع الاخرى. انا قبل ما اعرف شو بدي بالسعوديه وايران، وقبل ما بدي اعرف شو في بسوريا، ما بدي يصير عندي مجاعه بكره بلبنان اذا عندي مجاعه لا سمح الله بمضايا، واليوم بكره لبنان اتي على مجاعه كبرى وانفجار اجتماعي سوف تكون انعكاساته اشد خطوره من داعش وغير داعش على الوضع الداخلي، خاصه بوجود مليونين سوري في أراضينا اللبنانية مش منظمين، مش مسجلين. قلت ميشيل عون سيندم ندما. سيندم ميشيل عون على وقوفه مع حزب الله. هل يحق للسعودية أن تعاقب لبنان مثلا والجيش اللبناني، الدولة اللبنانية، الشعب اللبناني والمقيمين اللبنانيين في السعودية والخليج لأنه في حزب لبناني معين، حزب لبناني معين ماخذ موقف ومعلي الصوت؟ أنا بسأل اللبنانيين، هل يحق للسعودية هاي تعمل هيك؟ سؤال من الناحية الإنسانية، من الناحية الأخلاقية، من الناحية العربية. أنتوا بتقولوا اللبنانيين ضيوف وتهددون. سيندم ميشيل عون على وقوفه مع حزب الله.